اللهم صل وسلم وبارك قال الرقمية من الغرق ويهلك من خلفه كالأهل والأطفال قيل هو إبراهيم عليه السلام قال إبراهيم بيته ومجده وعبادة الأسنان والكواكب قيل هو موسى قال موسى هو لا إله وموسى كلمه وهو الخاتم قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي النبوة على حاجب قيل هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته قلة الوقار وتوسله في إيجاد المهابة والافتخار رجلت على رأس العصرين قال والنبي استغفرته بالويل والإقالب يموت أبوه وأمه ويأكل الجد ثم عنه الشقيق وعنه الضالين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Kayaknya apa lagi apa itu berbis sehingga ya tung juga ya yo rapi di sini di sini Oh
Oh